السلام عليكم ومرحبا بكم معايا من جديد في قناة كامي لايف ستايل. في الفيديو تاع اليوم كما راكم تشوفوا راح نخدموا لو ساك بيبي، وهو راح يكون القطعة الأخيرة في سلسلة تروسو بيبي تاعنا. دونك اللي حابة تشوف الطريقة تابع معايا الفيديو حتى الأخير وتشترك في القناة إذا مازال ما اشتركتش، وما ننساش نرحب بكامل المشتركين الجدد معايا في القناة. دونك اول حاجه راح نخيطوها هي الغلاف الداخلي تاع لو ساك تاعنا. للغلاف الداخلي انا نحتاج زوج قطع تاع قماش. هاد القطعه اللي راكم تشوفوا فيها امامكم عرضها 50 سنتيمتر، والطول تاعها 50 عفوا 85 سنتيمتر. والقطعه الثانيه اللي راح نحتاجها باش نخيط الجيوب العرض تاعها 30 سنتيمتر، والطول تاعها 75 سنتيمتر. راح نحتاج ايضا هاد الالاستيك باش الجيوب تاعي يجوا مزيرين من الفوق. واش ندير؟ راح نخيط كفه في قطعه القماش تاعي اللي راح ندخل فيها الالاستيك. شوفوا انا هنا طويت حوالي نصف سنتيمتر وزدت طويت حوالي 1 سنتيمتر، ونخيط على الحافه. ومن بعد نجيب اون ايبانغ نوريس ندخلو في الطرف تاع الالاستيك تاعي، ومن بعد هو اللي راح يعاوني باش ندخل الالاستيك في داخل هذيك الكفه اللي خيطها. ندخل بشويه ونكمش القماش ونجبد وندخل هذاك لي بانك لمسافة معينة، ونزيد نجبد القماش حتى نخرج من الطرف الآخر. دوكا نحكم القماش على طوله، قطعة القماش على طولها، ونعلم نقيس 35 سنتيمتر ونعلم. نكرر هذه العملية من الجانبين، يعني في لاغوش وفي لا الجهة الطويلة اللي طولها 85 سنتيمتر نقيس 35 سنتيمتر على الجانبين ونعلم نقطتين. فوالا هاوديك الالاستيك تاعي بعد ما ركبته نحكمه بإبانغل من الطرف باش ما يهرب ليش. من بعد نزير القدر اللي راني حابه نزيره بالطريقه هذه باش نتحصل على هذاك التكماش من الفوق. فوالا بهذه الطريقه. نزيد نحكم الجهه الاخرى ايضا بإبانغل. دوكا نحكم القطعه تاعي، نروح نكفها من الجهه السفليه، نطوي المره اولى حوالي نصف سنتيمتر، ونزيد نعاود نطوي مره اخرى باش الخدمه تجي متحوفه ومتقونه. ومن بعد نحط على النقطة هذيك اللي وين علمت 35 سنتيمتر نحط القماش تما ونخيطوه، ومن الجهة الأخرى كيف كيف نقطة وين علمت 35 سنتيمتر ونخيط. فوالا هاي ليك النتيجة. شوفوا لحد الآن عندنا جيب واحد كبير، تقدروا تخلوه هكذا. دوكا نروحو نخيطوه من الجهة التحتانية. كما راكم تشوفوا القماش تاعنا بما انه مكمش، راح نحاول ندير دي بلي يعني طيات ونحكمهم بلي زيبانغ باش من بعد ما يغلبونيش في الخياطه. كما راكم تشوفوا نتبع التكماش للفوق، وين لازم ندير ان بلي، نبلي القماش تاعي ونحكم بإبانغ ونكمل بنفس الطريقه حتى نوصل للنهايه. ومن بعد ندوز بالماشينه وما تبقى لي غير لا سيباراسيون نتاع الجيوب. يعني اذا حبيتوا تقسموا الجيوب، انا راح نسيباري بطريقه عشوائيه، يعني نتوما تخيروا يعني الاتساع تاع الجيوب تاعكم، تقدروا ديروا واحد ضيق وزوج واسعين، ولا ديروهم كامل كيف كيف، ولا لكم الاختيار. وهاي لكم النتيجه كيفاش خرجوا الجيوب تاوعي، انا هكذا حبيتهم يكونوا. دوكا نفوتوا للغلاف الخارجي. راح نحكم قطعة قماش مماثلة للقطعة الأولى ونعلم عليها 35 سنتيمتر، ونزيد نعلم 15 سنتيمتر. 15 سنتيمتر هي اللي راح تكون القاعدة تاع لو ساك تاعي، ومن الجهة الأخرى نعمل نفس الشيء. ومن بعد بور لا ديكوراسيون نحكم قطعتين كل واحدة فيهم طولها 50 وعرضها 20 سنتيمتر، راح نديرهم على الجانبين تاع لو ساك. نبدأ بالجانب الأول، نحط في النقطة اللي علمتها تاع 35 سنتيمتر هذيك بهذه الطريقة، ونطوي هذيك القطعة الفوقانية اللي فيها النجوم حوالي نصف سنتيمتر إلى الداخل باش القماش يجي كلي مكفوف بهذه الطريقة، ونحكمها بإبانغل. ومن الجهة الأخرى نعمل نفس الشيء، نحط عند النقطة اللي علمتها ب 35 سنتيمتر، نطوي القماش حوالي نصف سنتيمتر إلى الداخل ونحكم بإبانغل. ومن بعد على طول القطعة نطوي ونحكم بليزيبانغل باش من بعد الخياطة تجيني سهلة. فوالا بهذه الطريقة
نطوي نصف سنتيمتر ونحكم بإبانغ بهذه الطريقة. وهي النتيجة بعد ما خيطت. بيان سور خيطت على الحافة. دوكا نروح نعمل نفس الشيء من الجهة الفوقانية، وندير نفس الشيء ايضا للقطعة اللي من الجهة الاخرى. كما راكم تشوفوا هامليك الجانبين تاع الكابا تاعي، والقاعدة راهي في الوسط. دوكا واش ندير؟ نحط القطعتين على بعضهم تاع الوجه الداخلي والوجه الخارجي، الوجه على الوجه، ونخيط. نخلي برك هذا الجانب ما نخيطوش باش من بعد ندخل منه لاوات. هاوليك لو ساك تاعي بعد ما خيطته. بيان سور خليت الجانب اللي ندخل منه لاوات مفتوح. هنا راني نحاول نفتح مليح الحواف تاع لو ساك تاعي، ومن بعد هنا نقطع قطعه تاع لاوات على حسب هذا الغلاف، ونحاول اني ندخلها ونسويها مليح في داخله بهذه الطريقه. هاي ليك النتيجه اللي تحصلت عليها. دوكا ما بقى لي غير نخيط الجانب اللي كنت خليته مفتوح. بيان سور كي نجي نخيط نطوي حوالي نصف سنتيمتر الى الداخل باش الخدمه تجي متقونه، ونخيط. فوالا هذا هو الشكل النهائي تاع لو ساك تاعي من البرا ومن الداخل بعد ما كملت الخياطه. دوكا ندوز نخيط الجوانب. كل جانب راح نحتاج فيه زوج قطع كيما هذو اللي راكم تشوفوا فيهم. كل واحده فيهم طولها 35 وعرضها 15 سنتيمتر، وهذا القطعه اللي تجي من برا ديكوراتيف، عرضها 15 سنتيمتر من جهه القاعده وارتفاعها 20 سنتيمتر. اول حاجه راح نديرها راح نخيط القطعه تاع النجوم على وحده من القطعتين، ومن بعد نحكمهم بهذه الطريقه ونخيطهم مع بعضها. انا هنا كنت خيطت الجهه التحتانيه تاع القطعه تاع النجوم مع القطعه اللي تحت منها، والجهه اللي فوقها درت فيها واحد الطيه هكذا باش تجي الخدمه متقونه. ودوكا نحط الوجه على الوجه تاع القطعتين ونخيطهم مع بعضهم. نخلي برك الجهه اللي ندخل منها لاوات. انا هنا بعد ما خيطت راني نقلب في القطعه تاعي، نحاول اني نقلب لها مليح هذوك لي كوان تاعها، ومن بعد نجيب لها قطعه تاع لاوات كنت قطعتها لها من قبل قيسها، نحاول اني ندخلها فيها. انا هنا سويت مليح لاوات تاعي داخل الجيب هذاك. بقى لي غير نخيطها وراح نعمل نفس الشيء بالنسبه للجانب الثاني تاع لو ساك. هامليك لي دو كوتي بعد ما خيطتهم. دوكا راح نجيب لو ساك تاعي نحطه بهذه الطريقه، ومن بعد راح نحاول اني نثبتهم. بيان سور الجهه تاع النجوم في كل جانب راح تكون من جهه القاعده. نحط الجانب بالطريقه هذه كما راكم تشوفوا. الخياطه بيان سور تكون للداخل، تكون من جهه الوجه الداخلي. انا راح نخيطهم بيدي ونعاود نرجع لكم. هاوليك لو ساك تاعي ريزولطا تاع العمل بعد ما كنت ضفت الجوانب للو ساك. شوفوا هذا هو الشكل الخارجي تاعو. دوكا انا واش راح ندير؟ راح نثبت هذو الجوانب، نقلبو على الجهه الداخليه تاعو، وندوز عليه بالماشينه في الحواف الاربعه. انا هنا خيطته كامل، خيطته بالماشينه. دوكا نقلبو على الوجه تاعو. هاوليك من داخل كيفاش داير. شوفوا الجيوب، القاعده تاعو في الاسفل يرفد لكم كاع واش تحبوا الدوزان تاع البيبي تاعكم. دوكا راح ندوزو نخيطوا الجهه العلويه تاع لو ساك تاعنا، واللي راح نديرها تنغلق بإون فيرميتور. واش راح نحتاج؟ راح نحتاج 4 قطع، كل واحدة عرضها 8 سنتيمتر وطولها 50 سنتيمتر. نخيطهم زوج مع بعضهم. نخيط الجوانب في 3 كما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، اما الجانب الرابع نخليه مفتوح باش ندخل منه لاوات. شوفوا انا هنا كنت خيطت القطعتين تاعي في 2، وقطعت لكل واحدة فيهم قطعة من لاوات قيسها، وهنا راني نسي ندخل فيهم بهذه الطريقه اللي راكم تشوفوا فيها. ومن بعد بيان سور نحكم كل واحده فيهم كيما راهي هكذا، نخيطها ندوز عليها بالماشينه. ما نطوي لا طيه للداخل ولا والو، كيما راهي نخيطها. فوالا انا كملت خيطت القطعتين تاوعي. دوكا راح نحاول نركب لا فيرميتور بيناتهم.
هنا بالنسبة للمبتدئات لازم يكون على بالكم باللي لو بيي بريسور اللي تخيطوا به الخياطة العادية مش هو نفسه اللي تخيطوا به لي فيرماتور اكلير. تاع لي فيرماتور هو بيي سبيسيال. راح نخلي لكم لتحت في صندوق الوصف الرابط تاع لا فيديو اللي خيطت فيها المفرش ووضحت فيها هذا الامر. والبي بريسور اللي ما تعرفوش هو هذيك القطعة المعدنية اللي تتحط على القماش تضغط عليه وقت الخياطة. دوكا بالنسبة للفيرماتور يتباعوا، تروحوا ديريكت دومونديو فيرماتور طول تاعها 50 سنتيمتر. فوالا هاي ليك لا فيرماتور تاعي بعد ما ركبتها. شوفوا كيفاش جات. دوكا ما بقى لي غير نروح نركبها في لو ساك تاعي. بيان سور الخياطه كيما العاده دائما نخيطو من الجهه الدخلانيه بهذه الطريقه. انا نحي هذيك لا بياس باسكو راح تعطلني في الخياطه. فوالا هم ليك الجهه العلويه بعد ما ركبتها. شوفوا تقريبا الساك تاعي يكمل. هاوليك الشكل تاعو. نحاول هنا اني نسقم الحواف تاع لو ساك. انا الجوانب خيرت اني نخليهم بدون خياطه، هذوك اللي راكم تشوفوا فيهم. اللي تحب تخيطهم بيان سور ما كانش مانع. دوكا راح نخيط اليدين. بالنسبه لليدين راح نحتاج زوج قطع تاع قماش، كل وحده فيهم فيها 10 سنتيمتر عرض على 90 سنتيمتر طول. واش ندير؟ نحكم كل قطعه فيهم بالطريقه هذه ونقطع لها قطعه تاع لواط اللي قدها نسبها ونخيط عليها بيدي. شوفوا الخياطه كيفاش دايره. نخلو حوالي 2 سنتيمتر من كل جهه باش من بعد كي نجو نركبوا اليدين ما تجيناش الخياطه تاعنا بومبي. فوالا شوفوا هنايا انا هنا قست حوالي 13 سنتيمتر وعلمت نقطة باش نخيط الطرف الأول تاع اليد، وزدت قست 13 سنتيمتر من الجانب الآخر باش نركب الطرف الآخر، ونحكم براو خيط ونطوي كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة، نخيط بيدي بيان سور. حاذروا كي تكونوا تخيطوا في اليد اللي من جهة الجيوب انكم تغلقوا الجيوب تاعكم. حاولوا انكم تمتنوا ايضا الخياطه قد ما تقدروا باسكو قادره تكون الكعبه ثقيله ولا يتقطعوا اليدين. فوالا شوفوا النتيجه النهائيه. انا هنا ركبت اليدين تاع لو ساك تاعي. شوفوا كيفاش خرج كبير. يرفد لكم كاع الدوزان تاع البيبي تاعكم. انا حاليا راني نستعمل فيه و جو سوي تري ساتيسفيت به. نتمنى انه الشرح نتاعي كان واضح وفهمتوا الطريقه. هذا كان اخر فيديو في سلسله فيديوهات تخص بيبي. فوالا وصلنا لنهايه الفيديو. دوكا ما بقى لي غير نقول لكم ديروا لي جيم اذا عجبتكم لا فيديو، ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه باش يوصلكم الجديد تاعي، والى الملتقى ان شاء الله.